الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين. إخوتي في الله، أنا أخوكم في الله عبد الله ناصر الرحماني، رئيس جمعية أهل الحديث السند، والنائب الشيخ المحدث بديع الدين السندي الراشدي رحمه الله تعالى. أريد أن أبشركم ببشرى طيبة، وهذه البشرى عبارة عن بناء مسجد في إقليم السند في مدينة نيو سعيداباد. في الحقيقة شيخنا رحمه الله تعالى اشترى قطعة أرض كبيرة واسعة في حياته لبناء الجامعة عليها، بل لبناء المركز الإسلامي الكامل على هذه القطعة. والقطع مساحتها أكثر من 100,000 متر مربع. والآن نريد أن نبني هذا المشروع المبارك ونبدأ ببناء المسجد على هذه القطعة. فنحن نتقدم إلى إخواننا الراغبين في أعمال البر أن يساعدوا لهذا الهدف لكي نبني المسجد. ثم الخطوة الثانية بناء الجامع والمركز بكامله على هذه القطعة إن شاء الله تعالى. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيت في الجنة. وفي حديث: ولو كمفحص قطعة بنى الله له بيت في الجنة. وأيضا في حديث آخر: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وهؤلاء 7 فيهم رجل قلبه معلق بالمسجد. والقلب المعلق بالمسجد يشمل حب المساجد وحب البناء أيضا، والله أعلم. فنطلب من جميع إخوتنا الراغبين في أعمال الخير أن يمدوا بالأيدي المساعدة لإقامة بيت الله تعالى في هذه المنطقة. والله تعالى لا يضيع أجر المصلحين ولا يضيع أجر المحسنين. بارك الله فيكم. والإخوان القائمون على هذا المشروع المبارك كلهم أمناء وثقات ومتدينون، منهم الشيخ عبد الرزاق دل ووالده الشيخ عبد الشكور دل، وكذلك الشيخ الحاجي مير جمالي وأحمد يار حفظه الله، وكثير من الإخوة من جماعة شيخنا رحمه الله، كلهم ثقات أمناء. والله تعالى يتقبل ويوفق، وهو تعالى ولي التوفيق. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين.